بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض دروس التفاضل الجزئي. أول حاجة عندنا مسألة بتقول اف اكس واي اكس تربيع زائد واي تكعيب ناقص 2 اكس أس 4 واي زائد اي أس اكس واي، وعايز أجيب اف اكس واي. أول حاجة هنبدأ من هنا، تبقى من اف اكس معاها فاضل الدالة دي بالنسبة لإكس، تبقى عندي 2 اكس واي تكعيب ناقص 4 تيجي هنا تبقى 8 اكس تكعيب واي زائد الدالة الأسية تبقى اي أس اكس واي تربيع. ومنساش تفاضل الأس بالنسبة لإكس تبقى بكام؟ بواي تربيع. بعد كده عايز أجيب اف اكس واي. تفاضل دي بالنسبة لواي تبقى عندي 6 اكس واي تربيع. الواي تفاضلها بواحد يبقى ناقص 8 اكس تكعيب. دي حاصل ضرب بدالتين يبقى 2 واي في اي أس اكس واي زائد واي تربيع في اي اكس واي تربيع. فتفاضل الأس بالنسبة لواي باتنين واي، يبقى دي هتساوي 6 اكس واي تربيع ناقص 8 اكس تكعيب زائد 2 واي في اي زائد 2 كام؟ واي في واي تربيع بواي تكعيب. هنا اكس بعد كده نجيب اف اكس واي. دي هتساوي 2 في 6 ب12 اكس واي. الاكس دي مفيهاش واي تبقى بصفر، زائد 2 تفاضل الواي بواحد يبقى زائد 2 واي. فتفاضل اي أس اكس تبقى اي أس اكس واي تربيع. فتفاضل الأس بكام؟ بالنسبة لواي تبقى عندنا 2 اكس واي. دي نفس الحكاية، حاصل ضرب دالتين تبقى 6 اكس واي تربيع زائد 2 اكس واي تكعيب في اي اكس واي تربيع في تفاضل اي أس اكس بكام؟ بالنسبة تبقى هتساوي 12 زائد 2 اي أس اكس واي تربيع زائد 4 اكس واي تربيع في اي أس اكس زائد هنا 6 2 في 2 ب4 اكس تربيع واي أس 4. هو ده الحل بتاعي. تعالى نشوف كمان مسألة بتقول جي اكس واي بيساوي اكس أس 5 زائد اكس أس 4 واي أس 4 زد أس 3 زائد واي زد تربيع جي اكس واي زد. أول حاجة هجي جي اكس اكس أس 5 تبقى 5 اكس أس 4 زائد هنا اكس تربيع يبقى 4 اكس تكعيب واي أس 4 زد. هنا مفيش اكس تبقى بصفر. نجيب جي اكس واي. دي كمان مفيهاش واي تبقى بصفر. هنا 4 في 4 ب16 اكس أس 3 واي أس 3 زد أس 3. نجيب اكس وزد
يبقى عندي زد أس 3 بس، تبقى 84 زد أس 2. ده حل المسألة اللي عندي. شوف مسألة كمان. ها اكس واي وزد هتساوي لن اكس زائد 2 واي تربيع زائد 3 زد تربيع. عندي ها اكس واي وزد. اول حاجة اجيب ها اكس، تفاضل اللين اللي هو 1 على الدالة اكس زائد 2 واي تربيع زائد 3 زد تربيع، وتفاضل الاكس بكام؟ بواحد. بعد كده نجيب ها اكس وواي. هفضل دي بالنسبة لواي، هنفضلها ازاي بالنسبة لواي؟ دي عبارة عن اكس زائد 2 واي تربيع كل أس ناقص واحد، تبقى سالب واحد في اكس زائد 2 واي تربيع زائد 3 زد تربيع كل أس ناقص 2، وتفاضل الواي بكام؟ 4 واي. تبقى عبارة عن 4 ناقص 4 واي في مين؟ في اكس زائد 2 واي تربيع الكل تربيع. بعد كده هجيب ها اكس واي وزد. انا هفضل دي بالنسبة لزد، معناها ان انا هضرب الاس ده هينزل، يبقى ناقص واحد في ناقص 2 اكس زائد 2 واي تربيع زائد 3 زد تربيع أس ناقص 3 في تفاضل اللي هو 3 زد 6 زد، ونشاش مين؟ 4 واي يساوي 2. 24 فرق ب48 زد واي على اكس 2 واي تربيع زائد 3 زد تربيع الكل أس 3. نشوف مسألة كمان. فاي اكس واي وزد هتساوي اي اكس واي وزد. عايز اجيب فاي واي هجيب فاي واي هتساوي نفس الدالة اكس، فاضل دي بالنسبة للواي تدينا كام؟ اكس زد. انا كده نجيب فاي ابسلون زد هتبقى عبارة عن حاصل ضرب دالتين، هفاضل الأولى اللي هي بتبقى اكس اي أس زائد اكس زد في تفاضل الاكس واي وزد بالنسبة لزد، يبقى عندي واي اكس واي تدينا اكس زائد اكس في اكس في اكس تربيع واي وزد اي اكس واي زد. بعد كده اجيب فاي ابسلون زد واي. هنا عندي مفيش الا واي واحدة، تبقى اكس اي اس اكس تفاضل بالنسبة لزد اكس زد
زائد دي بالنسبة لواي يبقى اكس تربيع زد زائد دي تبقى زي ما هي اكس تربيع واي في زد في تفاضل الدالة التانية تبقى اكس بالنسبة لواي تدينا ايه اكس زد. يبقى عندي هنا اكس تربيع زد اي اكس واي زد زائد اكس تكعيب واي زد تربيع اي اكس واي زد هنا ثنائي يبقى عندنا هنا اتنين. ممكن ناخد اكس تربيع زد اي اكس مشترك يدينا اتنين زائد كام اكس واي زد. شوف مسألة كمان. ابساي اكس واي وزد هتساوي لين ساين اكس ناقص واي، وعايز اجيب ابساي واي اكس اكس. يبقى اول حاجة نفاضل بالنسبة لاكس تساوي واحد على ساين في تفاضل الساين بالنسبة لاكس تبقى بكام دي واي كوزاين في تفاضل اللي هي تفاضل ناقص واي بناقص واحد تبقى تدينا ناقص كوزاين اكس ناقص واي على ساين اكس ناقص واي دي هتساوي ناقص كوتان. يعني جاي نجيب ابساي واي اكس افضل دي بالنسبة للاكس تفاضل الكوتان بناقص كوسيك. انا عندي ناقص كوسيك تربيع تدينا كوسيك تربيع اكس ناقص واي. هجيب افضل ابساي ابسلون واي اكس واي تبقى اتنين. هنزل الاتنين دي هنا يبقى اتنين كوسيك اكس ناقص واي بتفاضل الكوسيك كوسيك اكس ناقص واي في كوتان اكس ناقص واي في تفاضل الواي بكام بناقص واحد يبقى تدينا ناقص اتنين كوسيك تربيع اكس ناقص واي في كوتان ودي هي ايه الحل اللي عندي. بعد كده اجيب عندنا مسألة تانية. مسألة بتقول او اكس واي وزد بيساوي زد تربيع اي اكس على واي. عايز اوجد او اكس اكس و او واي واي. اجيب او اكس دي ما فيهاش اكس دي بس اللي فيها اكس يبقى زد تربيع زي ما هي اي اكس
على واي في كام؟ في 1 على واي. هجيب او اكس اكس هيساوي زد تربيع على واي زي ما هي في اي اكس على واي في كام؟ في 1 على واي، يبقى تساوي زد تربيع على واي تربيع في اي. نجيب بساي واي، عندي زد تربيع في اي اكس على واي، هكمل الاي اس واي عبارة عن اكس واي ناقص 1، هنزل الواحد هنا يبقى ناقص 1 اكس واي ناقص 2. نكتبها بصورة احسن، يبقى ناقص اكس على واي تربيع، هنا زد تربيع نجيب بقى او واي واي عبارة عن برضو حاصل ضرب دالتين، اقول الدالة الاولانية فاضلها يبقى ناقص اكس زي ما هي اي اكس على واي، فده فاضلها بالنسبة لواي بكام؟ بناقص اكس على واي تربيع ناقص دي هتبقى عبارة عن 1 على واي تربيع عبارة عن 1، هنزل هنا يبقى ناقص 2 في واي أس ناقص 3، السالب تضرب في السالب تبقى موجب 2 اكس زد تربيع على واي تكعيب دي هتدينا هنا اكس تربيع زد تربيع على واي أس 4 زائد 2 اكس زد تربيع على واي تكعيب اي أس اكس على واي. اخد مشترك من هنا زد تربيع اكس واي تكعيب اي أس اكس واي، بقى لنا هنا اكس على واي، بقى لنا هنا كام؟ 2. وده هو الحل بتاعي. نشوف مسألة كمان أو آخر مسألة معايا في الموضوع دون. بيقول المسألة في اكس تساوي اكس اي أس زد كوزين ساي، وعايز أجيب في اكس واي في زد زد. نشوف في اكس مفهمش اللي هي الاكس بس، يبقى اي أس زد كوزين واي في اكس واي، عندي الكوزين بيبقى ناقص ساين، عندي هجيب ال في زد هنا، عنديش الا اي أس زد تبقى زي ما هي، وال في زد زد نفس هي، معنديش الا زد يبقى اكس. هو آخر حاجة عندي. أتمنى إن تكونوا استفدتوا معايا في الفيديو، وأشوفكم إن شاء الله مع فيديو جديد، والسلام عليكم.